السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح نديرو طريقة تحضير بغرير سهلة وسريعة وبمقادير مضبوطة. دونك في الإناء تاعي درت الصفاية تاعي، درت فيها 2 كؤوس تاع دقيق رطب، يعني دقيق اللي نستعملوه عفوا نستعملوه بنديرو به الخبز، يعني الخبز رقيق كامل، ونغربلو مليح ونزيدلو كاس تاع الفرينة. دونك 2 كيسان تاع السميد مع كاس تاع الفرينة، وانا كيلت بهذا الكاس، يعني تكيلو بالكاس اللي حبيتو. نغربل الفرينة تاعي باه ما يكونش عندي الحبيبات. بهذا الشكل نخلطهم مليح، نمزج المكونات، ندير ملعقة صغيرة تاع خميرة فورية، نديرها شوية ماء دافئ، في نفس الوقت نكون دفيت الماء تاعي، ونخلطها مليح ونخليها تطلع. ندير معلقة صغيرة تاع سكر، بطبيعة الحال قرصة تاع الملح. من بعد نبدا ندير في الماء تاعي، نديرو بالكاس، درت الكاس الاول ونزيد الكميه الباقيه واللي هي 3 كيسان ونص تاع الماء الدافئ. يعني هاد الطريقه تاع البغرير هي طريقه فوريه سريعه، يعني كي نوجدو الكوتي تاعنا في نفس الوقت رانا نوجدو فيه. يعني هاد البغرير بدون تخمار وناجح باذن الله. يعني كما راكم تشوفوا درت الماء ونخلط حتى يتخلطوا معي المكونات. نعود معكم المقادير: 2 كيسان تاع الدقيق متوسط مع كاس تاع الفرينة، ملعقة صغيرة خميرة فورية، وملعقة صغيرة سكر، قرصة تاع الملح، 3 كؤوس ونص تاع الماء الدافئ، وراح نزيد لهم كيس خميرة كيماوية. ولكن الطريقة يعني اني ما درتش الخميرة في الاول، راح نديرها حتى من بعد خلط كامل المكونات كما راك تشوف فيها في الاخر. اللي خلط الخميرة تاعي خميرة فورية، الخميرة كيماوية والفورية كما راكم تشاهدوا، نخلطهم مليح، نمزجهم مليح. وراهي تقريبا العجينة تاعي واجدة، نزيد نديرها غير في الروبو تاعي في الطاس. يعني هي طريقة سهلة وسريعة، انا درت لكم تبسيط، يعني بسط لكم الطريقة. نديرها في الطاس تاعي، وخليها تدور يعني حوالي 5 إلى 7 دقائق. تقدروا تستعملوا البغا. نغطي عليها، هذا هو شكل الكحك كانت تدور. بعد نديرها في الإناء تاعي، وراه واجد البغرير تاعنا، يعني مازلتنا غير المرحلة تاع الطياب تاعو. شوفوا ما شاء الله، يعني ما هي
ما هي ليكيد بزاف، ما هي يعني ماشي ثقيل بزاف، يعني متوسط. هذا هو الشكل تاعو. نروح نوجد المقله تاعي. دونك لاستيوس المقله تاعي لازم تكون نسخنها في نار متوسطه، وقبل ما نحط فيها البغرير نبردها بشويه تاع الماء، يا اما يعني نجوزها على الروبيني تبرد شويه ونشفها ونحطها، يا اما تكون عندكم ان شيفون فيه الماء بارد تجوزوه على المقله، ومن بعد نحطوا البغيره تاعنا باش يعني باه يبداو يخرجوا في هذاك الثقوب كيما هكا. وكل خطره نديروا البغريره نديروا نفس الطريقه اللي قلت لكم عليها. يعني دائما البغرير يكون في نار بلا عقل هكذاك باش يخرج معنا مليح. وكل واحدة على حسب الرغبة تاعها، تحبوا تقلبوه، تحبوا ما تقلبوش. انا خليه بعقل وحتى يطيب مليح هكذاك، ما نكونش مضطره باش نقلبوه من زوج جهات، يعني نخليه يطيب غير من تحت ومن الفوق يكون ديجا طيب. شوفوا كيف جاني ما شاء الله. نكمل الحبات كامل بهذا الشكل. هاك نحيه، شوفوا من تحت ما يجي طايب ويجي خفيف كي الريشه. شوفوا نزيد ندير حبه قدامكم. هذه جات المقله قعدت لي شويه مشمخه، فوالا. شوفوا ديجا مع نديرها تبدا يخرجوا هذوك الفقاعات، نشوفوهم مليح وتبدا تطبق غير معنا. هذا الاثنين حبات معكم باش تشوفوا كيفاش. يعني نكمل باقي الحبات. غير في نار متوسطة ونستناها يعني حتى تنشف من الفوق كامل. نبدا نشوف فيها من تحت الى طابت. يعني غير خليت شفت هذوك اللي طاش من الفوق بيضة ولاو يعني راحوا وطابت البغريرة. ومن بعد نحيها. زدت وحدة. وكما قلت لكم كل خطأ ديروا البغريرة يلزم عليكم تشمخوا المقلة ولا تبردوها.
يعني غير نصبروا عليه شويه. يعني وريتكم الطريقه بتفصيل الممل، يعني ما زربتش من بعد الفيديو، خليته بعقله هكذاك البغيره طابت غير قدام عينيكم وشفتوها كيف تخرجت قدام عينيكم. ومن بعد راح نوجد له العسل مع الزبده. دونك درت قطعه تاع الزبده في الكسرونه تاعي، ندير لها اي نوع من العسل اللي حبيتوه نتوما. وانا دائما يعني في الخليط تاع العسيله مع الزبده ندير الزبده زياده على العسل باه ما تكونش لاصوص تاعي حلوه بزاف. ونذوبهم ونخلطهم ونقدمهم مع البغرير تاعي. دونك البغرير تاعي تحبوا تاكلوه هكذا بهذا الشكل، تحبوا ما تدهنوه بالزبده وتاكلوه ناتور، ولا تحبوا ديروا لا كونفيتور ولا سكر. انا هي الطريقه المفضله عندي، ندخل داخل الخليط تاع الزبده والعسل والطعم ما نحكي لكمش رائع. ان شاء الله تكون الوصفه تاع اليوم عجبتكم، وراح نمروا للوصفه الثانيه، الوصفه المواليه اللي هي الكباب الجزائري. دونك هذا هو الكباب الجزائري، احنا نسموه الكباب يعني ماشي الكباب تاع الاتيوبي. وراح نمروا للمقادير طريقه التحضير. دونك نستحق كميه تاع اللحم ولا تاع الدجاج على حسب افراد العائله، 2 حبات تاع البصل، حمص اللي كنت مشمخاتو تكون بايت وغدوه من ذاك تستعملوه، انا كنت دايرته في المجمد. السمن تاع المدينه اللي جبته معايا من البلاد. اما بالنسبه للتوابل استعملت القرفه والملح والزنجبيل والفلفل الاسود والمعدنوس راح نزين به من بعد. والوصفه تاعي راح تكون رائعه ثاني كيف مع الدجاج. دونك درت اللحم مع البصل والحمص ودرت لهم التوابل وخليتهم يتقلاو. دونك نعاود درت اللحم مع مغرفه تاع السمن مع البصل ولي زيبيس اللي قلت لكم عليهم. بعد ما تحمسوا درت لهم الماء سخون ومن بعد نخليهم يطيبوا يعني حتى يطيب اللحم تاعي، يعني كيما التحماس تاع اي تحماس اللي مولفين نديروه، ونخليه حتى يطيب مليح. دونك بعد ما طاب ونغسلوا المرقه شديت البطاطا تاعي قليتها. بعد ما قلات ولا شكل تاعها بهكذا راح نقدمه يعني طبخ ساهل وسريع كي زعما ما تكونش عارفه واش راح ديري، يعني غير اللحم والدجاج نديرو مع الحمص والبصل ونتبلو ونسقمو. هذا هو الشكل تاع البطاطا تاعي درتو قليتها. وبعد يعني قدمت الطبق تاعي،
قلت لكم الكيفيه تاع التقديم تاع الطبق. والبطاطا شكل تاعها يعني مش كيما لي فريت، تجي شويه غليظه. ونسقيها من فوق. ومن بعد بالنسبه للتزيين راح يزيد في الطعم، خلطت معدنوس مع البصل ونزين به. يعني الطعم تاعو راح يكون مميز، مرقه بيضاء بالقرفه، يعني طعم مختلف. هذا هو الشكل تاع البصل المعدنوس اللي كنت خلطته. وريت لكم هاني درت له الملح والفلفل الاسود. ومن بعد نزينو به. يعني المعدنوس فيه فيتامينات بزاف، مليح لصحاب لا طونسيون، مليح يعني حاجات بزاف. ان شاء الله تكون الوصفه تاع اليوم عجبتكم. وراح نمروا الوصفه الاخرى اللي هي لا كونفيتور تاع البرقوق. هذا هو الشكل تاعو. دونك انا عندي كميه تاع البرقوق، عندي نوعين، عندي من الاحمر ومن الاصفر. هذاك اللي خرج اللون تاعو رائع. نكون غسلته مليح ونشفته. والكميه تاعو كاين عندي حوالي كيلوغرام تاع المعجون. نقطعو نحيلو العظم تاعو بهذا الشكل. ومن بعد راح نكمل الوصفه تاعي. دونك راح نزيد له 500 غرام تاع السكر، تقدروا ما نديروا السكر يعني مربعات. الا ما كانش عندكم سكر بودر تقدروا تستعملوا السكر اللي نستعملوه للقهوه. ومن بعد نزيدوا له ثاني حوالي 2 اكياس تاع لافاني، ونخلطهم مليح. بعد ما خلطتهم هنخليهم حوالي على الاقل ساعه ولا ساعتين باه يطلق الماء تاعهم. دونك بعد ما طلق الماء تاعو راح نديرو يطيب يعني حتى يخضر. وملي يخضر راح نرحيه بالبغا. وراح يكون لا كونفيتور تاعنا واجد. دونك يفوت نقطعوه، نحاولوا لي نويو، نخلوه يطلق الماء تاعو، ومن بعد نطيبوه ونرحوه. يعني كاين بزاف اللي ما يعرفش بلي البرقوق نقدروا نديرو به لا كونفيتور. دونك انا ننصحكم ديروه لاخاطش راح الذوق تاعو رائع. مام يجي الكو تاعو كيما لا كونفيتور تاع لي فريز، لا الشكل ولا المظهر. ما تقدروا ديروا به لي غاتو، تقدروا ديروا به حاجات بزاف، ماشي غير تاكلوا هكذا وحده. تقدروا ديروا به لي صابلي لي غاتو افيك لا كونفيتور، وتحتفظوا به في العلب. العلب تكون معقمه. دخلته داخل العلب ومن بعد نقلبه بهذا الشكل لمدة 24 ساعة. إذا حبيتوا تحتفظوا به أكثر من 24 يعني تحتفظوا به حتى الشتاء، ديروا في لاكوكوط كمية تاع الماء وتغلقوا عليه لمدة 10 دقائق، تصفر عليها. وبعد تحتفظوا به في وين حبيتوا. ودرك راح نمروا لوصفة واحدة أخرى، هي وصفة البوب كورن بالكراميل. دونك في الإناء تاعي درت كمية من الزيت
النباتية. يعني غير يعني نشد القدرة تاعي ومن بعد الزيت تاعي مع تبدا تسخن، انا راح نحط فيها الكمية تاع المايز المجفف. يعني هذه الوصفة هي قديمة ومبكري حنا نديروها، بس حضرت فيها يعني لمسات تاع لاكخان اللي نوجدوها في الدار نديروها بيدينا راح تجي مميزة. يعني لاكخان عفوا الكراميل اللي خلط لها الزبدة ونخلط لها عنصر واحد اخر هو الخميرة الكيماوية اللي راح تغير لكم شوية يعني الذوق تاعها. دونك درت المايس تاعي، يعني غير نقلبو باه نعرف بلي دخل فيه الزيت كامل او مشمخ بالزيت، يعني نقلبو تقليب مستمر. زدت عليها شويه كميه تاعو باه يكفينا، يعني كيما نقولكم دايما على حسب افراد العائله. تقدروا ديروه يعني مالح، تقدروا ديروه مالح، تقدروا ديروه ملح كيفاش كي يكمل يطيب كامل. ديروا له ثوم، اعشاب اللي حبيتوها. دونك خليته انا يطلع لي بوبكا، غطيت عليه وخليته باهي حتى يترتق كامل. ومن بعد في القدرة تاعي نوجد الكراميل درت نص كاس تاع سكر، ندير له 4 كاس تاع الماء، يعني نص كاس سكر مع 4 كاس تاع الماء، ونخليه الكراميل حتى طيب معايا مليح. من الاول غير شويه خلطته، ومن بعد يعني ما يلزمش عليا نستعمل بزاف المغرفه تاعي ما تخسرليش الكراميل. نخليها تطيب بالعقل. ونروح نشوف البوب كورن تاعي ديجا هو طلع لي كامل. والكراميل بعد ما طابت درت لها قطعة تاع الزبدة، وكمية تاع خميرة كيماوية، ومن بعد نطلق عليها البوب كورن. يعني درت نص كاس تاع سكر مع 4 كاس تاع الماء. كي طابت لي الكراميل مع بدات تولي اللون تاعها قهوي، درت لها الكمية تاع الزبدة وملعقة صغيرة خميرة كيماوية، ومن بعد نحط عليها البوب كورن عفوا اللي كان طلع لي، ونخلط مليح. والبوب كورن تاعي راه واجد. نخليه غير شويه يبرد، كي يبرد البوب كورن تاعي راح شويه يولي يابس، وحنا راح نفتتوه بيدنا هكذا كي دوفيان كروستيون ويولي رائع. نخلط فيهم كامل. هذا هو الشكل تاعو بعد ما برد. ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم، وراح نمر للوصفه الاخرى اللي هي وصفه تاع العصير تاع البنان. دونك شديت بنان، درت بنان خوخ شويه عسل
وخلطتهم مليح ودرت لهم الحليب. تحصلت على هذاك العصير اللي قدمته مع لولادي مع الكباب. ودركا راح نديرو الكغاتان تاع السلق. الكغاتان تاع السلق درت كميه في القدره تاعي، درت كميه تاع زيت نباتيه وخليها تقلى تسخن عفوا. ودرت فيها لي زيبينا مع شويه تاع بصل. وهنا في مقله واحده اخرى درت البصل وقطعه تاع الدجاج، ومن بعد درت ملعقه تاع طماطم مصبره. يعني هنا نعطيكم انايا المختصر تاع الوجبات، مانيش نعطيكم التفصيل تاعهم، راح نديرهم يعني فيديوهات وحدها ان شاء الله الا كفاني الوقت. عطيت لكم غير تفصيل تاع فيديوهات الجديده مختصرات تاعها. دونك في هذا الكغطان تاع لي زيبينار شديت لي زيبينار تاعي اللي كان كونجلي ولا شريته، درتو مع شويه بصل وخليته يطيب بوحدو وملح وفلفل كحل. بعد في مقله اخرى شديت الدجاج مع شويه بصل ملح فلفل اسود طماطم مصبره وطماطم طازجه وخليهم يطيبوا مليح. يعني الطعم تاعو رايح يجي رائع. بعد نخلط معاه لي زيبينار تاعي اللي كنت مطيبتهم من قبل. حبيتو كيما قلت لكم، حبيتو ديروا سورجولي ولا خضر، درتكم فكره تقدروا ما نديروا مع الافيون داشي ولا قطع اللحم تاع رقاق، يعني قطع صغيره عفوا، وتخلطوا معاهم اون صوص روج ولا اون صوص بلونش. نقلبهم بشويه بشويه باش تخلطوا معهم المكونات. هذا الفيديو تاعي درت فيه مجموعه من الافكار تاع الطبخ، تاع العصير، تاع البوب كورن، وان شاء الله يكون عجبكم. دونك في البلا تاعي راح نحط الخليط تاعي تاع السلق والدجاج، ونسخن الفرن تاعي. ولا درت البيض 3 حبات بيض، درت لهم فروماج، درت لا باش كيري والفروماج درت الكوريير ولا كريم فريش، ملح فلفل اسود. دونك بيض كريم فريش انواع تاع الجبن اللي حبيتوها، وحبيتو الجوز جوز الطيب يعني تحكوا شويه عليها. ومن بعد نزيد الفرomage، يعني فرomage غابي، الفرomage اللي تحبوا ديروه، ونخلط مليح. ومن بعد راح نزيدهم على البصل عفوا على السلق تاعي. دونك يعني فكره مختلفه، وليو دائما نستعملوا لي زيبينا نديرو به لي تورت، نديروه فارسيتو، راح نديروه غراتا ابار وحدو اللي نقدروا ناكلوه. ومن بعد راح نديرو الخليط تاعنا تاع البيض ولا كريم فريش مع السلق تاعنا، نديروه يطيب في الفرن، نزيدلو شويه فرomاج من الفوق ونديرو يطيب. يعني فكره سهله سريعه للغداء ولا للعشاء. ندخل مليح يعني، وكي نديرها طيب في الفرن ما خليهاش حتى تنشف بزاف، غير شويه يعني يجمد البيض مع مع السلق تاعي وخلاص نطفي عليها. هي تاعي ماهيش طيبه هنايا،
يعني كي طيب راح تولي لونها احمر وينشف شويه، ينشف الكغاطه تاعي. المهم تعطيكم الفكره، ان شاء الله تكون هذه الفكره عجبتكم. وهنا خرجنا في برا، خرجنا ضربنا دويره في اللاك، ومن ثم الاكسيون. يعني هنا كاين اللعب تاع دراري صغار، اكسيون ديجا دراري صغار يحبوه بزاف، والاسعار تاعو معقوله، فيه الحاجات يعني اللي نديروهم للجاردان تاع لا كويزين بور لا ديكو، يا تو سكيفو. même les plantes en plastique. عفوا هاد التصوير يعني ما كانش فريمون بيان. ولا في احنا نديرو الصولد، احنا الينيا دارت تخفيضات ملاح، دارت في المبل، في لي كومود، يعني اسعار ثاني معقوله. دايرين لا اوت لي زيتاجات تاع لا كويزين. il faut toujours profiter زعما لي بروميي جور، لاخاطرش من بعد ما راحش نلقاو زعما يعني في اليامات الاخرين نلقاو غير الفضله اللي ما نسحقوهاش حنايا. دونك الا مخصوصين كش حاجه يعني الايامات الاولين راح يكونوا هما اللي يكون نلقاو فيهم كلش. فوالا انا ديجا ضربتوها في مون بوشلي، وين مشينا ثما مع انه اليوم هو اول يوم تاع لي سولد، داير موان 70 موان 50، يعني الاسعار في متناول الجميع. وشنو ناخذ حذرنا من الفيروس البيستا، وداروا دي ترونزات avec du sable genre des petites terrasses قدام centre commercial. يعني سي فريمون agréable. ولا وريت لكم الجو اللي درتو لولادي، الصوره تاعو مع الصور تاع مقتطفات تاع لي بلا اللي وجدناهم، غاتان دي زيبينار، الكباب والبغرير avec la sauce تاع العسل والزبدة ولا كونفيتور.
هذيك لي كوموند شابين بزاف. وهنا وريت لكم المشتريات تاوعي وشريت لي بارفان اللي يبيعوهم في اكسيون. شريت الاسباتول تنباع غير 1€. ميم لي باي هي تو لي كولور كانوا شابين بزاف بزاف، كاين في البلو، في الموف، في الجون. ولا لي بواط اللي شريناهم من ميزون دو مود كانوا دايرين تخفيضات رائعه. ننصحكم تضربوا دورة، يعني ماشي ندير بوبليسيتي حتى المغازا حتى المارك، ماشي ندير حتى يعني حتى لا مارك، غير النصيحة يعني تحبوا تضربوا دورة. هذا ما كان باه تبدلوا الجو. فوالا. ولا شريت واحد لا لوميير تتعلق في الحيط ولا في المناسبات، ولا كانت نورمالمون 10€، بعد رجعوها 5€، وانا ديتها ب1€. يعني اليوم كانوا دايرينها 1€، جوست بور ليكيدي وبلا بريز. انا توجور لي زعما لي لوميير اللي يكونوا بلي بيل تو سون با فريمون انتريسون، باسكو شاك فوا نحو لا بيل ونديرو اون اوتر بيل تو. دونك راح نستهلكو لي بيل كثر من هذيك الحاجه اللي راح نشروها. ولا يجي اشتي البارفان تاع الحوايج تاع اللانج، جو بريفير هكذا خير من الليكيد، باسكو الليكيد ما يشدش بزاف في الحوايج. نشرو بزاف القراعي بصح ما يقعدش بزاف في الحوايج. ميم الصابون يعني الليكيد ما يقعدش بزاف. توجور كي تكون لا بودر هي اللي تشد، ميم الحاجه تاعك تكون يابسة توسخ في جلدك وهي تكون مازال تريح مليح. دونك هذيك الصاك تاعي اللي شريت به ميزون دو موند، شريت هادو تاع الجو. ils étaient pas vraiment chers, 1,35€. En plus ils étaient soldés, c'était à moins 70. يعني vraiment c'est gratuit. Moi j'ai acheté presque tous les couleurs. C'est pas toutes les couleurs, j'ai acheté 3 couleurs. J'ai acheté en verre. Donc c'est en plastique, c'est bien pour les enfants. Comme ça se casse pas. Quand ça tombe par terre et tout, ça reste comme ça. Donc انا عطيتكم غير شويه افكار. وهذا اللي دخلت بزاف فيهم، دخلت الاكسيون ديجا ما ديروش لي سولد، ميزون دو موند، وشنو ثانيك، ستوكوماني، ما لي فيتمون اي تو. لي شوسور جي با ايتي انكور، دونك نستنى شويه يعني غدوه ولا من بعد نروح نشوف. فاصون حنا ديجا نسا نحبوا الماعن اكثر. moi j'aime bien la cuisine، نحب كل حاجه tout ce qui concerne la cuisine. donc voilà. moi j'ai acheté cette couleur là et c'est bien en plastique parce que quand on les lave ça se rouille pas, ça reste. donc c'est pour ça عجبوني بزاف. نمشي غير كيما نقولوا pour les enfants. ديجا هادو تاع الزجاج صح ils sont bien مي الغلاق تاعهم يتصدد. ديجا كنت شريت انا من قبل الكوفركل تاعهم تصددوا، دونك جيتي اوبليجي باه حتى الكوفركل جي غاردي لو فير مي فوالا. دونك احسن سي ميور سي اون بلاستيك ou bien
avec des matières voilà, que ça tient, voilà. Donc وشيت ثاني الطاس un doseur. À chaque fois, déjà, on achète en verre et ça se casse. Ou bien avec مكتوبين après تروح لك الكتيبة. Donc ما نشوفش كامل c'est combien de grammes. Voilà. Donc c'est pour ça chaque fois on achète ça, mais j'ai jamais tombé sur زعما حاجة اللي تقعد لي ونشوف فيها مليح. Ça c'est le prix, ça vaut 2 euros عفوا, soit 2 euros. Et c'est en plastique bien sûr. Moi بالك تشد لي شوية. Voilà, j'ai acheté ça. Même كانوا دايرين la colle للذراري. Donc هي c'est vraiment مازال la rentrée. Mais كانوا دايرين un paquet. Dans le paquet il y a 5 tubes, 50 centimes. Donc في زوج ب1 euro. Donc ça vaut le coup. يعني ils sont pas chers du tout. Moi au début c'est pas vrai, et quand je suis partie à la caisse ils m'ont dit quoi, Zama c'est ça le prix. De toute façon moi j'ai jamais essayé de la colle, mais là je l'ai ramené, j'ai dit en plus même pendant les vacances et là j'ai un sèche-cheveux de la marque Babyliss. Acheté mon but كانوا دايرين moins 30%. C'est vraiment bien. Moi j'aime bien la marque Babyliss avec le sac et la brosse et les pinces et les rouleaux je crois. Voilà, donc tout ça là ça vaut 28 euros. Voilà. Mais j'ai vraiment bien aimé le sac. Moi j'aime bien les choses quand ils sont rangés avec tout ce qu'il faut. Voilà. Il y avait aussi des promos. Il y avait quoi? Les canapés, il y avait les commodes, il y avait voilà, c'était pas vraiment bien. La promesse c'était moins 30. Moi j'ai vu à l'extérieur c'était moins 70. Moi je croyais que je vais trouver des choses à moins 70 à but, mais à l'intérieur non, il n'y a rien du tout. Il n'y avait que des choses moins 30, moins 50. Moins 50 et un petit peu, donc pas vraiment beaucoup. Voilà, moi je l'ai acheté moins 30. Ça je voulais attendre un petit peu, mais j'ai dit allez, j'ai craqué, j'ai dit allez, je vais le prendre. Et voilà, c'était juste que le premier jour. Après il y aura des choses. On ira dans des autres magasins inchallah. Donc نفتحوا معكم راح تشوفوا le sac. Allez, c'est bien rangé. Voilà, vous avez vu la matière, elle est vraiment bien. Même نقدروا نديروا معها autre chose. زعما نديروا مع الليسور، نديروا مع حاجات واحد اخرين، حتى الصاك يتعمر مليح. شوفوا لداخل واش كاين. هادو لي بانس، لا بروس، ولا الغلق تاع السيشوفو طاح لي من جيمنيك.
البغوص تبان يعني مليحة. فاصون عجبني سا شوفو et le sac. Donc, deux choses. Et le reste, c'était que des... يعني voilà, il est vraiment bien. En plus, il est léger. أنا كان عندي واحد جبته معي من البلاد، كان فريمون بيان، سخون اي تو، مي ثقيل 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 ثقيل، جسي ميم با واش كان داخلو. مي هذا خفيف. جلي با اسيي انكور، شريتو غير اليوم، راح كنسيه، راح نردلكم بالخبر ان شاء الله. كل حاجه نقولوا ان شاء الله. دونك على بنس، هذا هو الشكل تاعهم. يا دو بنس. نعاود نرجعهم بلاصتهم. وصديق شريت هذا العصارة تاع تشينا، نعصرو فيها القارص، يعني سي فاسيل براتيك، نقدر نغسلها، يعني تنغسل فاسيلمون. نحلها غير الفوقاني، يعني هذاك الجهة الفوقانية كامل تنحى، ونقدر نغسلها باليد. سي فريمون بيان، moi j'aime bien ouais. وتمشي يعني بالتريسيتي، نكاو الخيط تريسيتي، يسوفي جوست دو بوزي زعما لا موتي تاع التينة ونخلوها تدور وحدها. سي فريمون بيان. ولا حبيتو زعما تستعملو العصارة مانويل، دونك تشدو التينة وتعصروها. كاين عصارات بلا الكتريسيتي، هما غير بالحديد حتى النص وتعصروا بها، يعني فريمون حاجة مليحة وعملية في الكوزينة. دونك الكوزينة يفو علينا يعني يكون عندنا حاجات باش نقدروا باجينا سهلة. هذا هو الشكل تاعها. وثانيك براد تاع اتاي، شريت براد تاع اتاي، ديجا درت فيديو معاكم المره اللي فاتت. كانت معايا واحد صحراويه، هذيك صحراويه ما شاء الله صاحبتي هي اللي طيبت اتاي، دونك عجبني لاتاي ورحت شريت هذا البراد تاع اتاي كيما البراد تاعها. وكان انا عندي واحد اكثر منه، شريت واحد صغير بهذا الشكل، يعني غير رائع، حاجه مميزه. راح ندير ان شاء الله فيديو معاكم على البراد، على عفوا على لاتاي والطريقه تاعها. ما عرفتش الا جاتكم طريقه تاعها سهله وفهمتوها، ولا راح نعاود معاكم الفيديو بالتفصيل، وراح نقول لكم كيفاش استعملت واش استعملت. يعني ديجا صحراوة معروفين بالاتاي تاعهم، اتاي رائع مميز. لا سبيسياليتي تاعهم ديجا هما لاتاي، يعني رقم واحد في الصحراء كامل تاع العالم. الصحراويين هما اللي عندهم الميزة تاع الاتاي. اتاي صحراوي بالنعناع ولا بالشيبة. دونك فوالا، شريت هاد البراد تاع اتاي، شريتو 8 اورو جو كوا، 8 اورو.
ونوريك الشكل تاعو صغير. وهذا هو اللاتاي اللي تستعملو هذه هي النوعية. انا من قبل ما كنتش نستعمل هذا، كنت نستعمل هذاك الباطو خضراء، نسيت اسمه، شاي صيني ولا ما علابيش اسمه. اللي ورت لي هي هذا الاتاي، يعني عدت نستعمله والذوق تاعو رائع. شنو علينا وشنو برك ما نكثروش الكمية تاع الاتاي اللي نديروها في البراد تاعنا في البقراج. انا غير تكون كمية صغيرة اللي راح ينجح معنا الاتاي. قد ما نكثرو قد ما هو يجي قاصح، يعني ما نقدرش كاع نشربه. فوالا هذه هذا هو النوعية تاع الاتاي. والشيء الثاني شريت اللوز نوعية متوسطة، مشيت هذاك السمين كامل. شوفوا كيفاه صغير، وهذا الصغير هو اللي يقولوا عليه المليح، النوعية تاعو مليحة. ثانيك الحلبة ونواد كاجو شريته من اكسيون. شريت هذا الاتاي مخدوم بالزنجبيل والعسل، يعني فريمون رائع. هذا الزنجبيل هذا الزنجبيل مليح، سورتو بور لو كور، et surtout مع الفيروس. يعني باه يحمينا الجسم تاعنا. الزنجبيل والقارص مع العسل، يعني الحاجات راهم ضروريين بزاف في هذا الوقت اللي راه الكور تاعنا مستحق لهذا الشيء، مستحق للدفاع تاع لي زونتيكور تاعنا. دونك لازم نعاونوه بليتيزان، لازم القرنفل، الحبة السوداء. ça c'est vraiment très important. ديجا سمعنا بزاف اللي براو من هذا الشيء باستعمال الحبة السوداء. هذا هو ثاني شكل واحد اخر تاع التيزانة. دونك رب العالمين يسترنا ويحفظنا في هذا الوقت الواعر والصعيب تاع لي فيروس، وان شاء الله ربي يجوزها على خير. سبحان الله، كما نقول ابتلاء من عند الله سبحانه وتعالى رب العالمين. ان شاء الله رب العالمين يجوز علينا بخير وعلى خير، ويحفظ كاع الناس اللي نعرفوهم، واللي مات ربي يرحمهم ان شاء الله، يجعلهم الشهداء ان شاء الله. هذا هو الطاعون يا رب العالمين. دونك واش النصيحة تاعي، انه يعني il faut toujours faire attention كي نديرو لي سولد. il faut toujours porter le masque, il faut respecter la distance, il faut utiliser le gel. ودائما ناكل الاكل الصحي، وكاين الخضر ما ناكلوش غير زعما الماكله تاع برا، الفاست فود هذاك هو المرض. ناكلو كل حاجه فيها فيتامين، مكسرات. ثاني شريت الحلبه، هي مليحه للدراري الصغار باش تسحلهم الشهيه. قارص، كيما قلت القارص، الاتزان تاع القارص مليح في فيتامين سي، يعني فيتامين سي مليح للجسم تاعنا. من تقدروا ديروا ديتيزان بالقارص، تستعملوا باغ اكزومبل حبه تاع القارص، تغسلوها مليح نص تاعها، ديروه لداخل الماء في كسرونه، تخلوه يغلي ملي يطيب، يعني حوالي 5 ل 10 دقائق. نربز هذاك القارص تاعي، نربزه مليح داخل الماء تاعو، داخل الكسرونه عفوا. ومن بعد نسربه في الكيسان، ندير مغرفه تاع العسل
ونفرغ التيزانة. هاد التيزانة راهي رائعة، يعني ماشي غير لحماية الجسم، حماية الجسم ومليحة ثانيك للمعدة. إلا كليتو حاجة فيها القغا، أي حاجة فيها القغا راح تنقي لنا المعدة. وسورتو سورتو سورتو الفو فار لو سبور، يعني واحد كي يمشي زعما يمشي ماشي الخدمة تاع الدار هي كون نقعدو نخدمو في الدار توت لا جورني. وانا الحق ما راحش نوريكم دائما طياب طياب طياب، دائما كي نطيبو يلزم علينا نمشو الفو فار دو سبور، على خاطرش الجسم تاعنا يستحقو. وديجا الطباء كيروحو للطبيب وكل اي طبيب نروحو لعندو يقول لك يفو فار دو سبور، يعني الجسم تاعنا يفو فار لا مارش au moins 30 minutes par jour. et voilà il faut toujours زعما الاكل الصحي وممارسة الرياضة. وبعد اللي باقي اللي جات من عند الله سبحانه وتعالى مرحبا بها، كل شيء قضاء وقدر. احنا نتبعو ونديرو الاسباب، يعني نديرو الاسباب نعيشو حياة تاعنا عادية. نجتهدو يعني باش نديرو الرضا تاع الرحمن، رضا الله سبحانه وتعالى. وبعد الباقي ما نخافو من حتى حاجة، يعني نتكلو على الله، على ربي سبحانه، وجات من عند ربي مرحبا بها. دونك فوالا، دونك في المطبخ ما راحش ندير لكم غير المطبخ، يعني مطبخ درت لكم حاجه متنوعه، يعني درت لكم خرجات تاعي خرجت درت لي صول، نصائح، مشتريات. دونك على باش هذا الفيديو اللي عجبكم، الا كان عجبكم ديروا لي جيم بزاف. الا لقيت بلي جيم بزاف ما عندها عجبكم الفيديو، دونك الا ما لقيتش بزاف نكمل ندير لي فيديو كيما اللي كنت نديرهم من قبل، يعني فيديوهات ساهلين قصار تاع الاكل السريع، يعني كيفاش نوجدو اكل ولا كاطو ولا. دونك انا ما راحش نعلمكم، يعني نعلمكم، ولكن نقترح عليكم وصفات تعطيكم افكار. فوالا الحمد لله. دونك فوالا، إلا عجبكم الفيديو هذا ندير لكم فيديو مخلط، يعني فيه الطياب، فيه مشتريات تاعي، فيه مشتريات ماشي روتينات. فوالا sinon il faut bien profiter, faire attention. زعما لازم اكل صحي كما قلت لكم عود. فوالا هذه هي. ان شاء الله يكون الفيديو تاعي تاع اليوم عجبكم، نال اعجاب الجميع. الى فيديوهات اخرى، وتصبحوا بخير وعلى خير. الى عجبكم الفيديوهات تاعي ديروا لي جيم لايك، واللي ماهمش مشتركين مرحبا بكم في القناة تاعي. ان شاء الله تكون عجبتكم ونلت اعجابكم انا ثاني. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.